Hi, my dear second year back students. I hope you're doing well and welcome to a reading section. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ الثانية بكالوريا وأهلا وسهلا بكم في هذا المحور اللي هو محور القراءة. The aim or the goal of our reading section today is 1. Enrich your vocabulary in order that you can understand well the text in the national exam. Secondly, to acquire ideas as the content of the present text is actually very important. And thirdly, to practice answering the text answers. قلت بأن الهدف اليوم من القراءة ديال النص هو إغناء يعني رصيد المعرفي ديالكم your vocabulary background من أجل أنكم تمكنوا يعني باش تفهموا النصوص وكذلك من أجل أن باش يعني تكتسبوا أفكار مادام يعني في حقيقة المحتوى ديال النص هو مهم جدا. وثالثا أننا ندير واحد شوية ديال براكتيس واحد شوية ديال يعني التطبيق أو الممارسة أو نتمرنوا شي شوية على الأجوبة على النصوص. علاش قلت يعني بالنسبة للأفكار لأن ربما سبق لي قلت بأن إن شاء الله اللي ننجحكم غادي إن شاء الله تشدوا يعني الشواهد ديالكم البكالوريا، ولكن أنا بالنسبة لي حقيقة يعني ما كيكفينيش. أنا ملي كنشوف يعني تلميذ أو تلميذة يعني إن شاء الله عندها أو عنده مستوى بكالوريا كيعني هذا الشيء بأنه مؤهل أو مؤهلة أنه يعني يناقش أفكار، يكون عنده أفكار، يكون عنده ديك الخلفية ديالو يعني غنية بأفكار. هذا هو الهدف. Okay, so please be ready. إذا استعدوا. Before going to our text, we have two questions to answer quickly. قبل ما نمشيو للنص ديالنا عندنا واحد جوج الأسئلة اللي غنجاوبوا عليهم بشكل سريع. The first question is to have a look at the title اللي غنشوف دابا ناخذ فكرة يعني واحد النظرة على العنوان ديالنا ديال النص and answer it ونجاوبوا عليه because the title of the text is as a form of question يعني جا على شكل سؤال دابا نجاوبوا عليه. Secondly مطلوب لنا أننا to go over the text quickly يعني نشوفوه بشكل سريع و يعني نكتشفوا ولا نعرفوا شنو هي definition أو التعريف ديال sustainable development اللي هو التنمية المستدامة. اوكي دونك بشكل سريع ديجا شفنا التعريف ديالنا. This is the title of our text. هذا هو العنوان ديالو اللي قلت جا على شكل سؤال. What is sustainable development? I think we have already seen the definition of this statement. ديجا شفنا هذا التعريف ديال هذه العبارة هذه أو هذه الجملة. ما هي التنمية المستدامة؟ قلنا generally it refers to improvement of all people's quality of life throughout the globe while preserving the natural resources for the coming generations. بمعنى عموما يقصد بها يعني تحسين جودة الحياة ديال الناس يعني في أنحاء العالم مع الحفاظ وحماية الموارد الطبيعية بالنسبة للأجيال القادمة. هذا بالنسبة للفيرست كويشن. السكند كويشن التعريف اللي جا في النص اللي غنشوفوه من بعد هو sustainable development is to meet the need of the present without compromising the ability of future generations to meet their needs. بمعنى التنمية المستدامة هي تلبية حاجيات الحاضر بدون المساس بالقدرة ديال الأجيال القادمة لتلبية حاجياتهم. إذا لاحظوا معايا عند verb to meet هنايا يعني ما عندوش علاقة بالتقى أو تعرف على etc. Nice to meet you or I met someone yesterday for example. التقيت مع شي واحد أو سعيد بالتعرف عليك. إذا هنايا المفهوم ديال to meet the need بمعنى تلبية يعني الحاجيات.
Okay? Now, this is the title of our text. هذا هو العنوان ديالو in form of a question. أنا سألت سؤال what is sustainable development اللي قلنا. And this is the first paragraph. إن هذه هي الفقرة الأولى. So please listen carefully. يعني من الأهداف كما قلنا 3 راه ممكن حتى يعني السماع. Okay? Listening. You should develop listening. You're listening through listening to me while I'm reading the paragraphs. يعني تطوروا ربما السمع ديالكم من خلال أنني فاش كنكون يعني كنقرا الفقرات. So please listen carefully. In olden times, the survivors of dying communities could move on to less populated, more fertile areas, but today there is no such place left to go. Do those living today owe anything to the future? If yes, then we must now determine what and how much we owe future generations. Lest our present course continues unabated too far into the 21st century, eventually to destroy options for all generations to come. ما كنفيش بأن يعني المستوى راه شوية طالع، لهذا معليش نمشيو يعني بكلمة بكلمة، ولكن يعني نعطيكم أفكار بشكل عام. الليلة يعني شفنا ربما شي كلمة أو اللي نوقفوا عليها بالنسبة يعني للفوكابيلر ديالنا. So في العصور القديمة كان الناجون من يعني المجتمعات التي كانت تحتضر، كان الناجون يعني ديال المجتمعات اللي كانوا كيموتوا اللي كانت تحتضر، أنهم تمكنوا من التنقل إلى مناطق أقل كثافة سكانية وأكثر خصوبة. ولكن اليوم لم يعد هناك مكان هكذا للذهاب إليه. We have a question. عندنا السؤال: هل أولئك الذين يعيشون اليوم مدينون بأي شيء للمستقبل؟ إذا كانت الإجابة نعم، فيجب علينا الآن تحديد ما ندين به للأجيال القادمة، وكم ندين لهم. Okay. على الأقل ستستمر مسيرتنا الحالية بلا هوادة حتى القرن 21 لتدمير الخيارات في نهاية المطاف لجميع الأجيال القادمة. Now, the second paragraph: communities face enormous challenges as their social, economic, and environmental resources are damaged or exhausted. Because these elements of communities are interconnected, there are no simple answers. In addition, whatever issues we find ourselves facing, be they diseases, child abuse, crime, injustice, weakened economies, energy shortages, lack of good jobs, extinction of species, poverty, destruction of forests, pollution, breakdown of families, armed conflict, or nuclear power, there are some common threads and interconnected steps that will offer solution to these seemingly diverse problems. بمعنى تواجه المجتمعات تحديات هائلة، حيث تتضرر الموارد ديالها
الاجتماعية والاقتصادية والبيئية، وتستنفذ كذلك بمعنى كتنقرض، نظرا لأن عناصر هذه المجتمعات مترابطة. إن عناصر ديال هذه المجتمعات مترابطة. هناك فليس هناك أجوبة بسيطة. بالإضافة إلى ذلك، مهما كانت القضايا التي نجد أنفسنا نواجهها، سواء كان ذلك المرض diseases أو استغلال الأطفال أو إساءة معاملتهم، الجريمة، الظلم، والاقتصادات الضعيفة، وكذلك نقص في الطاقات، وكذلك نقص في الوظائف الجيدة، وانقراض الأنواع حيوانات إلى آخره، كائنات، الفقر، تدمير الغابات، التلوث، تفكيك الأسر، النزاعات المسلحة أو الصراعات المسلحة، الطاقة النووية nuclear power، الطاقة النووية. هناك بعض الخيوط المشتركة والخطوات المرتبطة أو المترابطة التي ستقدم حلولا لهذه المشاكل. هذه المشاكل التي تبدو متنوعة. Now, for the second paragraph or third paragraph, the interdependencies of the economic, environmental, and social justice elements of our world require new ways of thinking about things and taking action that will truly create a future where human society and nature coexist with mutual benefit, and where the suffering caused by poverty and natural resource abuse is eliminated. بمعنى ترابطات بين العناصر ديال أو العناصر الاقتصادية والبيئية والاجتماعية ديال العالم ديالنا تتطلب طرق جديدة من التفكير حول الأشياء وأخذ المبادرة أو اتخاذ إجراءات من شأنها أنها تخلق حقيقة مستقبل حيث يتعايش معه، أو حيث المجتمع البشري والطبيعة يتعايشوا بمنفعة متبادلة، وحيث المعاناة الناجمة عن الفقر وسوء استغلال الموارد الطبيعية أنه يتم القضاء عليهم. Sustainable development calls for improving the quality of life for all of the world's people without increasing the use of our natural resources beyond the Earth's carrying capacity. While sustainable development may require different actions in every region of the world, the effort to build a truly sustainable way of life require the integration of action in three key areas.
1. Economic growth and equity. Today's interlinked global economic systems demand an integrated approach in order to foster responsible long-term growth while ensuring that no nation or community is left behind. Secondly, conserving natural resources and the environment. To conserve our environmental heritage and natural resources for future generations, economically viable solutions must be developed to reduce resource consumption, stop pollution, and conserve natural habitats. Thirdly, social development. Throughout the world, people require jobs, food, education, energy, healthcare, water, and sanitation. While addressing these needs, the world community must also ensure that the rich fabric of cultural and social diversity and the rights of workers are respected, and that all members of society are empowered to play a role in determining their futures. إذن التنمية المستدامة تدعو إلى تحسين جودة الحياة ديال جميع الناس ديال العالم بدون الزيادة في استغلال أو استعمال الموارد الطبيعية بما يتجاوز القدرة الاستيعابية للأرض. في حين أو بينما التنمية المستدامة يمكنها أن تتطلب إجراءات مختلفة في كل منطقة من مناطق العالم، المجهودات لبناء أسلوب حياة مستدام حقا يتطلب كذلك تكامل العمل في 3 مجالات رئيسية. أولا، النمو الاقتصادي والمساواة. الأنظمة الاقتصادية العالمية المترابطة اليوم تتطلب المقاربة مندمجة من أجل تعزيز النمو المسؤول على المدى الطويل، مع ضمان عدم ترك أي دولة أو مجتمع في الخلف. الحفاظ على الموارد الطبيعية والبيئة. من أجل الحفاظ على الموروث البيئي ديالنا والموارد الطبيعية بالنسبة للأجيال القادمة، يجب تطوير حلول اقتصادية مجدية. حلول اقتصادية مجدية أو حلول، يجب تطوير حلول مجدية اقتصاديا من أجل التقليل من استهلاك الموارد ووقف التلوث والحفاظ أو العناية بالمساكن الطبيعية أو الموائل الطبيعية، المساكن ديال الكائنات الحيوانية. التنمية الاجتماعية. في جميع مناطق العالم الناس تحتاج إلى وظائف، غذاء، تعليم، طاقة، صحة أو رعاية صحية، الماء والصرف الصحي. كتلاحظ واحد المجموعة ديال الكلمات أو ديال المرادفات اللي مهمين جدا أننا نسجلهم. عند معالجة هذه الاحتياجات، المجتمع المدني يجب عليه كذلك ضمان بأن النسيج
يعني الغني النسيج، الغني للتنوع الثقافي والاجتماعي. التنوع الاجتماعي والثقافي أنه يتحترم، بمعنى يجب على المجتمع الدولي أيضا ضمان احترام هذا النسيج يعني الغني ديال التنوع الثقافي والاجتماعي، وكذلك حقوق العمال حتى هي خصها تحترم، وتمكين جميع أفراد المجتمع من لعب دور في تحديد مستقبلهم. Sustainable development is the parallel consideration of healthy environments, life, and human well-being. This includes issues of population, climate, economic prosperity, energy, natural resource use, waste management, biodiversity, watershed protection, technology, agriculture, safe water supplies, international security, politics, green building, sustainable cities, smart development, community, family relations, human values, etc. All these pieces are parts of the sustainable society puzzle because they are the basic ingredients of everyday life. Sustainable development is a multi-dimensional way of thinking about the interdependence or interdependencies among natural, social, and economic systems in our world. It represents a process in which economics, finance, trade, energy, agriculture, industry, and all other policies are implemented in a way to bring about development that is economically, socially, and environmentally sustainable. Thus, the goal of sustainable development is to meet the needs of the present without compromising the ability of future generations to meet their needs. التنمية المستدامة توازي بيئات صحية، الحياة، والرفاهية الإنسانية. إذن الرفاهية هي well-being أو الازدهار الإنساني. وهذا يشمل قضايا السكان، المناخ، الازدهار أو الرفاهية الاقتصادية. So another synonym of prosperity is well-being. يعني قلنا هذا يشمل يعني قضايا السكان، المناخ، الرفاهية الاقتصادية أو الازدهار الاقتصادي، الطاقة، الموارد أو استعمال الموارد الطبيعية، تدبير النفايات، التنوع البيولوجي، حماية يعني التجمعات المائية أو المستنقعات المائية، التكنولوجيا، الفلاحة، إمدادات المياه الآمنة، الأمن العالمي أو الدولي، السياسة، المباني الخضراء أو الفضاءات الخضراء، المدن المستدامة، التنمية الذكية، المجتمع، العائلة أو العلاقات العائلية، القيم الإنسانية إلى آخره. إذن هذا فوكابولار كامل ما نفرطوش فيه. Please write it down. جميع هذه العناصر هي سر، إذا بغينا نقولوا سر يعني
المجتمع المستدام، لأنها تشكل المكونات الأساسية للحياة اليومية. إن الحياة أو إن التنمية المستدامة هي طريقة متعددة الأبعاد للتفكير في الترابطات بين الأنظمة الاقتصادية والاجتماعية والطبيعية في عالمنا. تشكل عملية اللي من خلالها الاقتصادات، التمويل، التجارة، الطاقة، الفلاحة، الصناعة وجميع السياسات الأخرى تشكل واحد العملية قلنا اللي من خلال هذا الشيء كامل من خلاله يتم وضع أو تطبيق الاقتصاد والتمويل إلى آخره كما قلنا، التي يمكن أن تؤدي إلى تنمية مستدامة اقتصاديا، اجتماعيا وبيئيا. وهكذا أو بالتالي فإن الهدف من التنمية المستدامة هو كما جاء في التعريف هو تلبية احتياجات الحاضر كما قلنا بدون المساس تلبية الاحتياجات أو تلبية الاحتياجات ديال الحاضر دون المساس بالقدرة للأجيال القادمة على أن تلبي كذلك الحاجيات ديالها. Now let's go to our questions. In C, after having read our text, let's try to match or to link the following statements from A to E with their paragraphs. بمعنى which paragraph for example اللي شفنا فيها sustainable development and the need for life quality improvement. ما نحتاجش نوصيكم انكم ديروا شويه مجهود هكايا، قلبوا بعدا شوفوا ورجعوا الأجوبة. So A, which paragraph is or in which we have seen sustainable development and the need for life quality improvement. تشمل فقرة اللي شفنا فيها التنمية المستدامة وحاجيات أو الحاجة لتحسين جودة الحياة. التنمية المستدامة والحاجة تحسين جودة الحياة. In which paragraph? Think about it. Paragraph 4. Paragraph 4. Let's come back to our paragraph ونشوفوا. This is paragraph 4. This is the beginning. شوفوا البداية. Sustainable development calls for improving the quality of life for all the world's people. التنمية المستدامة الهدف منها أو كتدعو لتحسين جودة الحياة ديال الناس اللي قلنا to reach this purpose. باش نوصلوا للهدف خصنا واحد 3 key areas، واحد 3 ديال المستويات أو 3 ديال الشروط اللي هي economic growth and equity، التنمية الاقتصادية والمساواة، والحماية ديال الموارد الطبيعية والبيئة، وكذلك التنمية الاجتماعية. B. Problems encountered by people as their resources are badly affected. بمعنى المشاكل اللي الناس يواجهوها لأن الموارد ديالهم تأثرت بواحد الشكل
سيء أو تأثرت جدا. So which paragraph? Paragraph 2. Okay. Paragraph 2. Let's see. شوفوا. So this is paragraph 2. قلنا يعني المجتمعات تواجه يعني تحديات كبيرة بما أن أو لأن يعني الموارد ديالها البيئية والاقتصادية والاجتماعية يعني تضررت أو استنفذت يعني مبقاش. إذن paragraph 2. C. The new strategy needed in interdependent fields. بمعنى الاستراتيجية الجديدة يعني التي يجب اتخاذها أو لا المحتاجة اللي نحتاجها في يعني المجالات المترابطة. دونك استراتيجية نركز على استراتيجية. شنو هي الاستراتيجية اللي تكلمنا عليها؟ which paragraph؟ paragraph 3. Okay, paragraph 3. Let's see. So this is paragraph 3 اللي قلنا فيها بين الترابطات ديال هاد العناصر يعني ديال العدل الاجتماعي والبيئة والاقتصاد إلى آخره ديال العالم ديالنا تتطلب طرق جديدة ديال التفكير حول الأشياء وأخذ البادرة أو اتخاذ المبادرة اللي يمكن لها تخلق يعني مستقبل حيث كما قلنا المجتمع الإنساني والطبيعي يمكن يعني يتعايشوا بمنفعة مشتركة، وحيث قلنا يعني المعاناة اللي كانت سببها الفقر إلى آخره هو سوء استغلال الموارد الطبيعية يعني كيخصها تقل منها أو كيخصها يعني القضاء عليها. إذن في هاد الباراغراف هي اللي هي 3. Now D. Definition of sustainable development. بالنسبة للتعريف اللي لاحظتو راه شفنا فين يعني definition of sustainable development is in paragraph number 5 and the last رقم 5 والأخيرة. واخا نورمالمون التعريف تيكون يعني كما شفنا في واحد النص ديجا يعني brain drain of Africa يعني التعريف كيكون نورمالمون يعني في المقدمة ديما في الفقرة الأولى، ولكن هنا في هذا النص هذا لقينا التعريف يعني في الفقرة الخامسة والأخيرة كما غادي نشوف. This is paragraph number 5. جا في الأخر قلنا وهكذا أو بالتالي يعني الهدف من كما قلنا التنمية المستدامة هي تلبية الحاجيات. إذا هو التعريف ديالها، مادام كنقولوا الهدف إنه هو التعريف ديالها. الهدف من التنمية المستدامة هو كما قلنا تلبية الحاجيات ديال الحاضر أو الأجيال الحاضرة بدون المساس كما قلنا بالقدرة ديال الأجيال القديمة على تلبية الحاجيات ديالهم. E and the last طبعا الحال بقات لنا وحدة اللي ما هذه هي paragraph 1 بمعنى تبقى لنا E مع paragraph 1. In paragraph 1 roles to play towards the coming generations يعني في هذه الفقرة هذه شفنا بأن يعني شفنا فيها الأدوار التي يجب أن تلعب، الأدوار اللي خصنا نلعبوها تجاه تجاه الأجيال القادمة. So let's go back to the first paragraph. This is the first paragraph. So this is the first paragraph or paragraph number 1. واخا ما جاش الإجابة يعني بواحد الشكل واضح not clearly، وإنما كاين مثلا واحد الجملة اللي كتسألها if yes إذا كان الجواب نعم then وبالتالي we must now determine and كيخصنا الآن نحددو يعني أشنو ما ندين به للأجيال القادمة.
اوكي. then we must now determine what and how much، يعني ما نحددوا اشنو وكم، اشنو اللي خصنا احنا مدينين يعني الاجيال القادمه. اذا قلت واخا ما كانش الجواب يعني بشكل واضح، وانما يعني باراغرافيه اللي كتبين لنا هاد الادوار. So here are our answers: A 4, B 2, C 3, D 5, E 1. Good. Indeed, we have 5 questions also to answer from the text, of course. What's the author's intention when he compared the situation of the survivors of the past with those of the present؟ يعني اشنا هي الغاية ديال المؤلف أو الكاتب، author or writer. okay. author مؤلف، writer يعني كاتب، وبالتالي مؤلف أو الكاتب. شنو هو الهدف، شنو هي الغاية ديالو عندما قارن يعني الوضع ديال الناجون يعني من الموت بطبيعة الحال ديال الأجيال الماضية مع هادوك الأجيال يعني ديال الحاضر. شنو هي الغاية ملي قارن هاد جوج ديال الأجيال؟ شنو هي الغاية ديالو؟ شنو هو القصد ديالو؟ what is his purpose؟ الهدف دائما كيبقى واحد، يعني أننا نفكروا في الأجيال القادمة، يعني ولا عدم المساس بطبيعة الحال يعني يعني بقدرة الأجيال القديمة، يعني من أجل أنهم يلبيو حتى هما الحاجيات ديالهم. So this is the answer. We can say his comparison is warning the present generation against exhausting more the nature resources inherited from the old generations and urging it to think of the future generation. بمعنى المقارنة ديالو هي تعتبر هو واحد التحذير يعني الجيل يعني الحالي من يعني استنفاد أكثر الموارد الطبيعية اللي ورثناها من طبيعة الحال من الأجيال يعني القديمة، وحثها يعني حث هذا الجيل هذا أو حثه يعني حث هذا الجيل هذا يعني للتفكير في الجيل القادم. 2. What are some of the development problems that communities are facing؟ بمعنى شنو هي بعض المشاكل ديال التنمية التي تواجهها المجتمعات. دونك شنو هي بعض المشاكل اللي كتواجهها المجتمعات؟ إذن في الحقيقة تكلم عن واحد المجموعة ديال المشاكل واحد التحديات. إذا كتذكروا كما قلنا يعني كاين أمراض، يعني سوء المعاملة ديال الأطفال أو استغلال الأطفال، الجريمة، الظلم، الاقتصادات اللي هي ضعيفة، يعني غياب يعني فرص الشغل إلى آخره، الفقر، تدمير الغابات، تلوث إلى آخره. يعني كتذكروا كنا شفنا هاد المجموعة هادو ديال المشاكل هذه في واحد الفقرة اللي هي الفقرة الجوجة. So let's go back to the second paragraph نطلعوا عليها نشوف. This is paragraph number 2. As a topic sentence كجملة تقديمية قلنا بأن المجتمعات تواجه تحديات يعني عديدة على المستوى الاجتماعي الاقتصادي إلى آخره، وهم عطينا واحد المجموعة ديال الإكزامبلز اللي هي مثلا ديزيز كما قلنا الأمراض، يعني استغلال الأطفال إلى آخره، وهذا الشيء كامل غادي نشوفوه في الجواب ديالنا.
So this is the answer. They are numerous, بمعنى they are several, بمعنى there are a lot of problems, okay, or too many problems, بزاف العديد. For example, diseases الأمراض, child abuse يعني سوء معاملة الأطفال أو استغلال الأطفال, الجريمة, crime, injustice, weakened economies, energy shortages, lack of good jobs, extinction of species, poverty, destruction of forests, pollution, breakdown of families, armed conflicts, nuclear power, etc. نشرح ربما إلا ما ترجعوا للنص. العادي كما قلنا الأمراض, سوء استغلال وسوء معاملة الأطفال أو استغلال الأطفال, الجريمة, الظلم, اقتصادات يعني ضعيفة, نقص في الطاقة, غياب فرص الشغل, إذا لاكوف غياب أو عدم, نسجل هذا لاكوف غياب أو يعني عدم وجود, يعني فرص الشغل, يعني انقراض ديال الكائنات, الفقر, دونك كما قلنا تدمير الغابات, التلوث, يعني تدهور العلاقات العائلية أو التفكك ديال العلاقات الأسرية, والنزاعات المسلحة, والطاقة النووية إلى آخره. Question number 3. What is the objective of sustainable development? ما هو هدف التنمية المستدامة؟ So, هدف objective, other synonyms مرادفات أخرى, purpose, goals, aims. نسجلوه ما فيها بس. So ملي كنقول objective اللي هو الهدف, ما هو الهدف, goal اللي كنعرفوه حتى في يعني في المجال الرياضي وخاصة في الكرة المستديرة, كرة القدم, goal هدف, اوكي, إذن هدف. عندنا كذلك في اللينكين وورد اللي نرجع لهم إن شاء الله في مراجعة, يعني الهدف من purpose, اوكي, وكاين حتى aim, ونزيدو حتى target. إذن كلهم مرادفات اللي كتعني الهدف, l'objectif, objective, goal, purpose, aim and target. Good. Now let's answer our question. نجاوب على السؤال ديالنا. What is the objective? What is the purpose? What is the goal of sustainable development? ما هو هدف التنمية المستدامة? In your opinion, what is this objective? شنو هو هذا الهدف؟ Actually, we have many possible answers. في الواقع يعني عندنا أجوبة متعددة. يمكن نقول مثلا تحسين كما لقينا في النص, تحسين جودة الحياة ديال جميع الناس في العالم, يعني تمكين مثلا هذا الجيل يعني الحالي من تلبية الحاجيات ديالو بدون المساس بطبيعة الحال بالقدرة ديال يعني الجيل القديم. ممكن كذلك نقولوا تحسين أو حماية البيئة إلى آخره. يعني واحد المجموعة ديال الأهداف اللي كنا شفنا يعني في النص. ماشي بالضروري يكون الهدف محدد في النص على الأقل بالنسبة للمقرر، أوكي، وإنما ربما حنا بالأسلوب ديالنا بعض الأحيان نكتبوا الأسلوب ديالنا يعني على ضوء in light of يعني what we have understood، على ضوء ما فهمنا يعني من النص. ولكن إن شاء الله يعني في الامتحانات الوطنية تيكون الجواب واضح كما غادي نشوفوا إن شاء الله يعني من بعد. إذا نرجعوا نشوفوا الجواب ديالنا. As I have just said كما قلت دابا قبيلة يعني many possible answers. For example, we can say one, to create a better future where the human society and nature coexist with mutual benefit. بمعنى الهدف the purpose is to create هو خلق يعني واحد المستقبل اللي هو أفضل، حيث يعني المجتمع الإنساني والطبيعة يمكن لهم يعني يتعايشوا أوكي بمنفعة
يعني مشتركة. Also we can say to improve the quality of life for all the people or of all the world's people without increasing the use of our natural resources. بمعنى تحسين الجودة ديال الحياة ديال جميع الناس في أنحاء العالم بدون زيادة أو يعني سوء استغلال يعني الموارد الطبيعية ديالنا. We can also say enabling the present generation to meet their needs without compromising the ability of the future to meet theirs. كما شفنا في النص يعني تمكين enabling تمكين تمكين الجيل الحالي من تلبية الحاجيات ديالو بدون المساس كما قلنا بالقدرة ديال يعني الجيل المستقبلي أو الجيل القادم من تلبية الحاجيات ديالو كذلك. We can also say development يعني the purpose or the goal of any sustainable development is development and improvement of the quality of life while protecting the environment. يعني تنمية يعني وتحسين الجودة ديال الحياة مع الحفاظ على البيئة. Question number 4. Why is it vital to empower people to play an active role in sustainable development? يعني لماذا يعني تقوية أو تأهيل العنصر البشري أو الناس أو الإنسان علاش هذا؟ يعني تأهيل الإنسان هو حيوي أو جد مهم بمعنى vital حيوي دونك مهم important fundamental basic. And firstly let's write down this vocabulary. أجي نسجلوا هذا الفوكابولير هذا. vital important interesting basic أساسي and fundamental. fundamental إذن vital important interesting basic and fundamental 5. Okay, so why is it vital؟ لماذا هو مهم يعني تأهيل أو تقوية العنصر البشري أو الإنسان من أجل يعني لعب دور مهم أو حيوي في التنمية المستدامة. يعني علاش مهم أننا نأهلوه أو نقويوه in your opinion? Simply we can say that human beings are themselves an important element or factor to play this role. قلت بأن بشكل بسيط أن نقولوا بأن العنصر البشري أو الإنسان بشكل عام هو راه بنفسه عنصر مهم يعني باش يلعب هذا الدور هذا وبالتالي and therefore to play this role he must be empowered. وبالتالي باش يلعب هذا الدور هذا تيخصو بطبيعة الحال أنه يتقوى أو يتم تأهيله لأنه بدون تأهيله وبدون تقويته بطبيعة الحال ما نوصلوا للهدف ديالنا. So because the human beings are a fundamental element in reaching sustainable development. Therefore, without human empowerment, we cannot reach this purpose. لأن العنصر البشري أو الكائنات البشرية أو الإنسان بشكل عام
هو واحد العنصر اللي هو أساسي كما قلنا بيسك اكسترا لتحقيق أو الوصول إلى التنمية المستدامة. ولهذا بدون تقوية الإنسان أو تأهيل الإنسان لا يمكننا تحقيق هذا الهدف أو الوصول لهذا الهدف. Question number 5 and the last. What makes the process of sustainable development very challenging? بمعنى شنو اللي كيخلي العملية ديال التنمية المستدامة يعني صعيبة بزاف. ملي كنقولو challenging بمعنى very difficult or hard. difficult or hard. شنو كيخلي هاد العملية ديال التنمية المستدامة أنها تكون يعني معقدة أو يعني صعيبة بزاف؟ كما سبق ليا قلت يعني في هذا النوع هذا ربما على الأقل في النصوص ماشي بالضرورة يكون يعني الجواب مكتوب تما خصنا نمشيو نقلبو عليه. مكاينش أجوبة إلا لاحظتو. يعني شوفوا جيبوا من عندكم فكروا إلى آخره. شنو كيخلي هاد العملية هادي أنها تكون صعيبة بزاف؟ So in your opinion, what is that the answer? What can we say? We can say, for example, what makes the sustainable development very challenging is that there are numerous problems at social, economic, and environmental levels, such as the development and rehabilitation of the human element, economic growth, and the protection and preservation of the environment. بمعنى ما يجعل التنمية المستدامة صعبة جدا هو أنه هناك مشاكل عديدة على المستويات أو المستوى الاجتماعي والاقتصادي والبيئي. مثلا such as بمعنى for example. okay such as بمعنى for example. مثلا the development and rehabilitation of the human element بمعنى تنمية وتأهيل العنصر البشري. لاحظوا معايا يعني الأسلوب تيبان راقي وهو راه غير كلمات عادية اللي كنستعملو. ينفع يكون عندي الفوكابولير نكونو متأكدين بأن غادي نكتب يعني أسلوب راقي جدا. إذن أن ليمون عنصر معروف هيومن دونك إنسان عنصر بشري. إذن قلنا مثلا هذه المشاكل هي تنمية وتأهيل العنصر البشري، التنمية الاقتصادية، الحمايات ورعاية يعني البيئة. إذن هادو هما يعني من بين المشاكل اللي كتعيق يعني تحقيق التنمية المستدامة. نعم. exercise A and the last. هذا تمرين مهم جدا كنعاودها. علاش؟ لأن في الامتحان راني سبق قلتها كيكون عندنا واحد النوع من التمارين اللي هو تيقول لك put the words between brackets into their correct forms. بمعنى وضعوا الكلمات اللي بين قوسين في الصيغة الصحيحة ديالها. ما معنى الصيغة الصحيحة ديالها؟ بمعنى إلا كان verb خصك توضعو على شكل verb، كان adjective خصو يكون adjective، كان noun خصو يكون noun، وإلا كان adverb خصو يكون adverb. وكما كتلاحظوا معايا هنا verb adjective and noun. الادفيرب ما عندناش في هذا الجدول، ولكن بعض الأحيان تيكون في الامتحان. منين غادي نجيبوا الادفيرب إلا ما عندناش في هذا الجدول؟ كنجيبوه من النصوص ومن يعني المرادفات اللي كنجمعوا طيلة السنة. هادشي باش كنأكد على الفوكابولري، أي حاجة مهمة كنسجلوها. إذا التمرين يعني اللي خصنا نديروه هنايا هو أننا عندنا في هذا الجدول كلمات اللي مأخوذة من النص، وهما راه ما كافيينش في الحقيقة. واخا تشوفوا هنايا 10 نضربوها في 3 هي 30 راه ما كافيينش. يعني راه طيلة السنة
كيخص يعني تكونوا سجلتوا واحد المجموعة ديال الكلمات اللي كيكون على شكل أفعال أو صفة أو نعت أو أسماء. أما هادو راه غير أمثلة. إذن هاد الكلمات هادو اللي نخوذها من سميتهم التكست نحاول نشوفو. مثلا عندنا الفيرب، شنو هو الأدجكتيف ديالو، شنو هو النون، أو عندنا الأدجكتيف شنو هو الفيرب ديالو وشنو هو النون ديالو، إلى آخره. Okay? So, 1. The verb to develop. طور، حسن من. Okay? What is the adjective؟ شنو هو الصفة أو النعت؟ بمعنى باش نقولو إما متطور أو نقولو مطور. والاسم ديالو اللي هو التطور أو التنمية. Then adjective, in your opinion, what is the adjective of to develop? The adjective is developed. Developed. هادشي كامل راه عندنا. Developed or developing بمعنى متطور أو مطور. Noun development. development. عندنا هنا sustainable. إلا عقلتو راه سجلنا يعني واحد المرادفات اللي كتعلق بنفس العائلة ولا من فامي ديال sustainable في البداية اللي هو الفيرب وحتى النون. إذا الفيرب قلنا شنو هو to sustain، كنحيد suffix e-p-l-e كيبقى لي sustain هو الفيرب. النون sustainability. Okay? La durabilité, sustainability. هنا عندنا populated. What do we mean by populated adjective؟ شنو كنقصدو populated؟ بمعنى مكتظ بالناس، peuplé، مكتظ بالناس، يعني كاينة الكثافة السكانية كثيرة، بالتالي populated. إذن شنو هو الفيرب؟ الفيرب هو populate. populate. وبالنسبة النون واضحة population. okay? la population population. هنا عندنا النون pollution اللي هو التلوث. what is the adjective to mean in Arabic؟ ملوث أو ملوث. شنو هو الصفة أو النعت اللي كنقصدو بالعربية؟ ملوث، الهواء ملوث أو شيء اللي كيلوث الهواء ملوث. جوج ديال الصفات أو النعت ممكن ناخدو. So what is the answer for the adjective؟ polluted ملوث، polluting بمعنى vehicles for example smokes تخاخن ديال العربات أو المركبات they are polluting يعني هي اللي كتلوث. إذن صبح الجو ملوث إذن polluted. The verb is to pollute. polluer to pollute. Okay? prosper verb. prosper بمعنى ازدهر، نما، ترعرع etc. إذن adjective. To make the adjective of prosper, we should add OUS. نضيفو في الآخر ديال هاد الكلمة هادي واحد suffix and suffix اللي هو OUS كتعطيني prosperous. Okay? prosper prosperous. noun إلا عندي شوية الفرنسية نقدر نذكرو la prospérité prosperity. interdependency النون بمعنى تعلق أو الاعتماد على الخارج. so adjective interdependent بالنسبة للفيرب to interdepend. now هنا ناقصة واحد دي، راه خطأ كاين هنايا في المقرر، راه خصنا واحد دي هنايا.
determined بحال polluted بحال developed إيدي مثلا إيدي determined بمعنى ما معنى determined بمعنى عازم أوكي إذن عزم verb to determine بمعنى هذا اللي خصو يجي هنايا to determine عزم ومعنى آخر ديال determine حدد déterminer determine فيها عزم وحدد وبالتالي determined عازم أو محدد noun التحديد أو العزم in French we say فرنسي كنقولوا la détermination determination okay now we have a verb which is impoverish هذا الفعل هو impoverish منجت poor poor فقير بمعنى أفقر for example for some people globalization is impoverishing or some countries are impoverished because of globalization. So, globalization impoverish or could impoverish some countries. بمعنى ممكن أن تفقر العولمة ممكن أن تفقر بعض الدول. So, the verb to impoverish adjective مفتقر impoverished okay impoverished noun l'appauvrissement ماشي la pauvreté هي poverty la poverty والadjective poor pauvre poor P-O-U-R مي هنايا to impoverish أفقر مفتقر impoverished إذن الافتقار أو الإفقار هو impoverishment كنضيفو الsuffix which is M-E-N-T impoverishment. Now, destruction. What do we mean by destruction as a noun? ايش كنقصدو destruction كاسم؟ هو التدمير أو الهدم التدمير أو الهدم la destruction اسم الفيرب détruire okay وبالتالي الفيرب هو destroy destroy وهنا مدمر أو مهدم destroyed أما بالنسبة للمدمر destructive the last interconnect يعني اتصل بالعالم الخارجي مثلا ستنظن بأن النون راه واضح interconnection okay interconnection بقلنا الادجكتيف اللي هو متصل إلى آخره so interconnected أول حاجة اللي كتوصل اللي كتخلي أن توصلك مع أو تصلك مع العالم الخارجي مثلا حتى هي adjective interconnecting so let's go to the answer. So develop طور developed متطور developing مطور development تطور أو التنمية sustain أدام sustainable مستدام sustainability الاستدامة populate يعني اكتظ بالناس مثلا populated مكتظ population يعني نقول ماشي اكتظاظ وإنما يعني la population الناس أو الساكنة يعني كتكون بزاف pollute لوث polluted ملوث polluting ملوث pollution تلوث prosper
مزدهر أو نامي. prosperous I'm sorry to prosper ازدهر. prosperous مزدهر. prosperity الازدهار أو النماء. interdepend بمعنى تعلق بالعالم الخارجي أو اعتمد على العالم الخارجي. interdependent معتمد على العالم الخارجي. interdependency الاعتماد على العالم الخارجي. determine يعني حدد أو عزم. determined يعني محدد أو عازم. determining محدد كاينش معين. إذن determining يعني محدد. determination إما التحديد أو لا العزم. impoverish أفقر. impoverished مفتقر. impoverishment افتقار. destroy دمر أو هدم. destroyed مهدم أو مدمر. destructive مدمر أو مهدم. destruction الهدم أو التدمير. interconnect يعني ارتبط بالخارج. interconnected مرتبط بالخارج. interconnected موصل أوكي أو رابط بالخارج. interconnection الارتباط أو الاتصال بالخارج. My dear students, thank you very much for this session and for your attention. I hope to see you soon, inshallah, in another topic. Thank you very much. Bye.